يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من هو الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار، المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار، القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الخافض الرافع، معز المذل السميع البصير الحكم العدل، اللطيف الخبير الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب الواسع، الحكيم الودود المجيد، باعث الشريف، الحق الوكيل، القوي المتين، الولي الحميد، المحصي المبدئ المعيد، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد الواحد الصمد، قادر المقتدر المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، والي المتعالي، بل التواب منتقم العفو الرؤوف، مالك الملك بالجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار، النافع النور هادي بديع الباقي، الوارث الرشيد الصبور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.